مرحبا، اليوم حنعمل الكسكس بالخروف، شي طيب كتير كتير. وفكرت اعمل غير نوع كسكس اليوم، فرجيكم قد ايه سهل، بياخد شوية وقت. حنبلش اول شي هيدي الطنجرة تبعنا ونزيد الزيت العادي. اول شي بدنا نحمر اللحمة. عنا خروف وبدي احط الخروف ليصير لونه بني، هو هيدا بطعم كتير. يعني اول شي بدنا نقلبهم، بعدين نزيد عليهم البصل. وقت تسمعوا هالصوت هيدا اللي بدنا اياه. هلا انا قشرت وقصيت البصل already. هلا بدنا نزيد البصل. okay، هلا حنزيد كركم، عنا الفلفل الحار، هاي نقلبهم، بدهم شوية زيت. والله ريحة بتجنن. عنا ال tomato paste، هلا أنا بحط منها وبنفس الوقت بحط شوية سكر. الله، هلا بدنا نحرك ولنزيد النكهة الطيبة بدنا نحط ماجي أول وحدة، ثاني وحدة، بدنا نزيد المي. هلا حرجع اللحمة. وبدنا نزيد بقى البطاطا، بعدين بدنا نزيد الجزر. هلا حنسكر عليها على نار هادية بس لتستوي اللحمة. يعني بدكن حسب حجم اللحمة، بس بدكن شي ساعة، ساعة ونص، انتو على ذوق. في هالوقت حنقصقص ونجهز الكوسة. هلا حنزيد الكوسة اللي أنا أكلت نصها، بنحط الحب الحمص كمان هيك، نسكر عليها بس شي 5 دقايق مش أكتر. هلا أنا عاملة كسكس من قبل، هلا من كتير كتير طيب. كسكس بالغنم كتير طيبة وسهلة. صحتين.